مصدر من النادي الأهلي يعلن هام: اجتماع الخطيب المنتظر مع لجنة التخطيط ومع كولر ومحمد رمضان سيشهد مفاجآت في صفقات الأهلي وأيضا في أسماء الراحلين على سبيل الإعارة. تعرف على ما سيحدث. أكد مصدر من داخل النادي الأهلي على أن الخطيب عاد بالفعل إلى القاهرة، لذا من المتوقع أنه خلال الساعات القادمة سيكون هناك اجتماع بين الخطيب ولجنة التخطيط ومحمد رمضان ومارسيل كولر من أجل مناقشة العديد من الملفات التي تخص فريق الكورة. أبرز الملفات هو ملف الصفقات الشتوية زائد ملف اللاعبين الراحلين. النادي الأهلي بيقول كده بالحرف: الاجتماع ده بعديه من الوارد جدا ان احنا نسمع عن مفاجآت غير متوقعة. بمعنى في ملف الصفقات من الوارد ان الثنائي الأجنبي اللي النادي الأهلي يجيبه في يناير يكون ثنائي أجنبي على أعلى مستوى، يجي يحدث الفارق سواء المهاجم أو الجناح. زائد كمان ملف الراحلين، هناك أسماء قوية قد ترحل عن الأهلي في يناير على سبيل الإعارة مثل الثنائي عمر الساعي ورضا سليم.